الأخبار العاجلة لهذا اليوم: في حادثة غريبة من نوعها في اليمن، ظهور مواطن يمني يحب الحياة ويتجرأ على التمسك بها. انضمام مقاتلات نامس 20 إلى قوات التحالف في جنوب اليمن. خروج الناس في مظاهرات عنيفة في مدينة دمار احتجاجاً على نزول الأمطار في مدينة عدن عوضاً عن مدينتهم. أعزائي وعزيزاتي، مرحباً بكم إلى موجز الأنباء من غرفتي المتواضعة، بما أنه ليس لدي عمل أفضل للقيام به. شكراً كورونا. في حادثة غريبة من نوعها في العاصمة صنعاء، ظهور مواطن يمني يدعي بأن له حقوق وبأنه يستحق حياة كريمة. أترككم مع التفاصيل مع مراسلتنا في صنعاء أنا مجدداً. إذا كنت مواطن يمني أو شخص يعيش في اليمن، فأنت تدرك جيداً كم بود الحياة النيل منك. لا توجد شحة في طرق الموت في اليمن، بل تأخذ هذه الطرق شكلاً إبداعياً جديداً كل يوم، وكأنما جورج آر مارتن بنفسه هو من يدير أحداث هذا البلد. قد تموت جراء غارة جوية أثناء نومك، أو بقذيفة هان أثناء تبضعك في السوق. قد تقرر أن تدخن سيجارة خارج منزلك بسلام وتموت إما بالسرطان أو بالرصاص القناص. إن لم تمت بسوء التغذية ستموت من الكوليرا. أو قد تفرح بسقوط الغيث ثم تموت غرقاً بسيول الأمطار. قد تقرر الضحك ثم تموت اختناقاً بالقات. قد تتناول الزعقة بعد تنظيف والدتك للمنزل. قد تقرر السفر بسيارتك ثم ينفجر بك لغماً أرضياً. تموت بسبب خطأ جراحي بسيط يتم فيه إزالة القلب بدلاً من الدودة الزائدة. قد تقتلي باسم الشرف إن كنت امرأة، أو بسبب الثأر إن كنت رجل. قد تموت براجع رصاص أثناء حضورك لعرس في الحي، أو قد تقتل أثناء المزح بالبنادق مع أخيك. قد تموت إثر قراءة تغريدات حسن زيد أو معمر الإرياني. ومؤخراً قد تموت بسبب الفيروس الغامض، الفيروس السري، الفيروس الصهيو سعودي أمريكي، والذي حاشا أن يكون له أي علاقة بالوباء العالمي الملقب بكورونا. وبالرغم من محاولات الحياة المتكررة في التخلص من المواطن اليمني، إلا أن حمود علي قد أجهر بشغفه في الحياة وقرر أن يعيش حياة سعيدة في وسط موجة استنكار عارمة من قبل أفراد أسرته والمجتمع اليمني بشكل عام. أقسم بالله لا أعيش، والله ما أموت إلا وقد تهنيت في حياتي. ما هوش عيب، ما هوش حرام. رجال جنن بيمكنها تخزينات للصبح، بيجلس فوق الإنترنت بتبصر على خلق الله كيف بيعيشوا. أنا صدق كلما أسمع يتحكى عن الأمل وعن حبه للحياة أسرع أغطي على أذان جهالي لا يسمعوا أبوهم يتحكى هكذا، وتجي لهم أفكار إنه لا قدر الله يستحقوا حياة أفضل. يعني ما يقول الناس علينا وكيف حتكون النهاية؟ اليوم بيتحاكى عن حبه للحياة وبكرة ما يفعل، يطالب بحقوقه. ونعود إلى الاستوديو. وينضم إلينا في الاستوديو المحلل السياسي هشام سعد من لندن. مرحبا بك أخ هشام. أخبرنا ما رأيك بموقف المواطن حمود علي وقراره بالتمسك بالحياة؟ استشراق استشراق استشراق. مشكلة الناس هنا إنهم معهم محدودية تفكير، يشتي يقلدوا الغرب من دون ما يكون معهم البنية التحتية اللي تخليهم يعيشوا مثل الغرب. لا حكومة تحترم حقوق الإنسان، ولا بلاد تلاقي في بالاحتياجات الأساسية، ولا شعب يكافح من أجل الحياة، ولا حياة لمن تنادي. انتظر شوية أخي هشام، ولكن أليست كل العوامل التي ذكرتها الآن هي ما دفعت المواطن حمود نحو التغيير؟ لا، التغيير لا يأتي بهذه البساطة. هذا قصور أيديولوجي في فهم حيثيات التغيير طبقا لنظرية ماركس. استخدام أساليب السفسطة هذا ودون اللجوء إلى برهان يبعث على التفكير ويوقظ الحذر ليس إلا كلام ديماغوجي مبسط ومتزندق
يعتمد على جهل الجمهور وسذاجته. أخي هشام، هل تسمعنا؟ أخي هشام؟ بعد فشل قوات التحالف بقيادة السعودية والإمارات في الحفاظ على أمن مدينة عدن، قررت الاستعانة بقوات ناموس 20 والتي لديها إمكانيات مهولة بالانتشار في أرجاء المدينة بسرعة وكفاءة كبيرتين، مسببة الذعر والهلع بين أوساط الناس. مثل جميع قرارات التحالف السابقة، فإن قرار إرسال قوات ناموس 20 أثبت فشله الذريع، ونتج عنه المزيد من الفوضى والموت في مدينة عدن الجميلة. رش بناموس كذا، هذا ما يخبصك، هذا خلاص يجي يعمل لك حجامة. أغسل إيش، خلاص راقدين أمس أنا وواحد صاحبي سحبوا الطراحة على، كنا نقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إيش في جن نلسل تريك نشوف ذنين أباتشين ناموس كذا منه الواحد، خلاص ناموس بوليسي، هذا تدربه وتشيله معك معسكر، تسمعه من بعيد واجي تقول هوليكوبتر. هيا وكيف يا عيدروس؟ كما دام قوات التحالف حسك وعينك تسمع انهم ضد مصالح الشعب تقوم تضمهم للمجلس الانتقالي الجنوبي. انا بدل قلبك. نعود إلى مدينة ذمار. تشهد هذه المدينة مظاهرات عنيفة منذ يوم أمس، حيث يندد المتظاهرون بسقوط الأمطار في مدينة عدن، تاركة خلفها سيولا عارمة، والتي يزعم المتظاهرون بأن لهم الأحقية بها. جبان يا جبان ليش ما تنزل في ذمار؟ يا جبان يا جبان ليش ما تنزل في ذمار؟ احنا أهل ذمار معنا حقية تاريخية بالميناء، فقررنا نستلم الأمور بنفسنا وخطينا لعند إمام جامع من الحداء، وقلنا لا يجلس يصلي صلاة استسقاء لما يفرجها الله من عنده. ونبنا الذين شكلت دالها الإحداثيات غلط، رجعت نزلت السيول في عدن. شكرا لمتابعة الأخبار أعزائي وعزيزاتي، وأتمنى لكم يوما سعيدا.